بسم الله الرحمن الرحيم. أسود الخلافة تحذركم، والله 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 سوف نزلزل الأرض تحت أقدامكم، سوف نزرع الخوف في قلوبكم، ولن تنعموا بالأمن أيها العملاء. هاي ثابت. انت ايش دخلك هنا؟ انا حجي. هاي شو تحجبت صلوات تحجبت؟ ايش فوتك اللي هنا؟ انا بتنفوطه مال امك. حجي تطلع جاي نلقي البيان. بيان مال ولاده؟ لا حجي. جاك وليد؟ بس على الخير على الخير. سمي انت بيا مستشفى جاي طبيعي له ولاده طبيعيه. حجي ما تعرفنا احنا التنظيم؟ مال غاز؟ منظم مال غاز عندي بالبيت عطلان شو صار؟ حجي احنا تنظيم الدولة. شنو هو تنظيم؟ ايه. لك قيلك يا تنظيم، ترتب لحيتك اول مره تنظم دوله، منقلك. تمشي امشي حجي تمشي خلينا نلقي بيان. يا انت صار لك ساعه تبغج علي ما تبغج. على الناس. ايش صيح على العالم يشتغلوا عندك خلفك؟ شو يشتغل خلفك؟ شو يشتغل؟ حلاق حجي. لا مو خلفتك، شو تشتغل خلفتك؟ ام صالون. يا الحفافه. إيه. ابن الحفافه. امك حفافه. هسه انت شو تريد حجي؟ تمشي امشي. يعني امك شو جابتك تحديد لا حفر؟ حجي اسكت الخاطر الله خلينا نلقي البيان. هذول منين دول وسخين؟ ذول الاخوه المجاهدين. اخوتك؟ ايه اخوتي. ذاك الوسخ منين؟ شيشاني. وهذا المعفن. شيشاني. وهذا الاجرب. هم شيشاني. وهذا ابو القمل. صار ملل بالموضوع حجي. هذا اخوتك؟ ايه اخوتي. من امك؟ ايه من امي. ليه تكذب وينك حفافه بالشيشان؟ حجي اذا ما تسكت هسه اقيم عليك الحد وجلدك. لا على اليمن كلهم اخوان. خليهم اخوتك اخوتك، وهذا بخوال اتراك. تركيا. هذا التنظيم من كل دول العالم؟ ايه حجي. من كل الجنسيات؟ ايه. هذا التنظيم لو كيوليه هذول. شنو حجي؟ لا قصدي كيوليه فيهم فنانين يمينه. حجي تروح لو لا؟ الله ينصرك يا ابن الولاية. الله ينصرك يا ابن الخلافة. الله ينصرك يا ابن الحفافة. ها علي من؟ مو عليك على الحايط منقلك.